بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. أعزائي متدربي السنة الثانية تكنيسيان اون الكتريسيتي دو مينتونونس اندستريال aussi les élèves deuxième année baccalauréat professionnel. Donc toujours dans le cadre du module des automates programmables. Donc aujourd'hui on va voir une nouvelle fonctionnalité dans step 7, c'est le clignotement. Donc on غادي نشوفوا le clignotement. غنشوفوا le clignotement. Donc غادي نبداو بواحد TP 7 ديال ان ديماراج ديريكت. دونك هاد الديماراج ديريكت كيف ما كتشوفوا الجراف سات ديالو هو هذا. دونك عندي ليطاب انيسيال فيها واحد لا لومب H1 صافي. دونك هاد لا لومب H1 غادي تبقى تكلينيوتي لوغ فاش يكون عندنا الموتور اون ايطا داغي. دونك فاش يكون الموتور حبس غتبقى تكلينيوتي. وعندي دونك بوطون مارش اون فوا ناكسيوني لو بوطون مارش. دونك غادي تاكسيوني لي KM1 وابري لاري وغادي نرجع ليطا انيسيال. دونك لوبجيكتيف ديال سو تي بي هو اننا نشوفوا لو كلينيوتمون سو ستيب 7. دونك نشوفوا لو كلينيوتمون سو ستيب 7. دونك على بركة الله نمشيو لستيب 7. دونك لا كونفيغوراسيون ماتيريال ديالنا عادية. دونك نسميه كلينيوتمون. Insérer un nouvel objet station schématique 300. Matériel. Station schématique 300, rack 300, profil du support. Donc j'ai le profil du support d'Eli. Boîte d'alimentation. CPU. Donc bien sûr un خدمة 313C. C'est bon. Donc après enregistrer et compiler, كنسد هاد la fenêtre. كنسد هاد la fenêtre. نجي السي بي ديالي programme les blocs. C'est bon. تنسى انسيري ان نوفيل اوبجي وكنحل البلوك فونكسيونيل ديالي فين غادي ندير الجراف. بيان سور لونغاج دو كرياسيون ديال هاد البلوك تكون بالجراف. دونك تنحل اف بي ان ديالي. دونك لا بروميير دي شوز غادي نمشي للاوتي وغادي نكريي ان طابل دي منيمونيك. كريي اون طابل دي منيمونيك هي هادي. دونك كيف ما شفنا ديجا عندنا هنايا في ليكزيرسيس عندي جوج ديال لي زونطري وجوج ديال لي سورتي. دونك عندي جوج ديال لي زونطري اللي هما المارش لوبيروند ديالها هي ال E 124.1 وعندي لاري. دونك عندي جوج ديال لي سورتي. عندي KM1 لوبيرون ديالها هي ال A 124.1.0 وعندي H1. دونك هادو هما لي زونطري سورتي اللي عندي. دونك تسد هادشي سي بون. دونك نرجع هنا افيشاج كونت نديفيروي هادشي. دونك عندي جوج ديال لي زاكسيون سي بون وعندي جوج ديال لي زونطري. دونك ندير واحد تيست ان هنا واحد تيست ان هنا سي بون. دونك هادي شنو هي المارش. دونك انسيري منيمونيك. دونك هي المارش هادي. دونك نكبر شي شويه هادشي باش يبان لكم مزيان. نحاول ندير الصوت سي بون. دونك هادي
هي لاري ديال ستيبس ديال ويندوز 10 اون فوا كتكونفيرمي له شي ادريس تيعاود يخرج ويعاود يرجع لك. دونك هذا ديال 10 ديال 7 لا ديال 7 ما فيهش هاد سميتو. دونك غادي ندير واحد لو سو دي طاب هنا، غادي ندير لي طاب 1 سي بون. دونك بالنسبه لي زاكسيون عندي جوج ديال لي زاكسيون، عندي جوج ديال لي زاكسيون، وحده غتكون عندي هنا وحده غادي تكون عندي هنايا. دونك هنا غادي نعطي واحد لو بيت ميموار غنسميه في المثال ام، غنسميه ام في المثال ام 0.1 ام 0.0 ام 0.0 ممكن باش ترجع هاد الام 0.0. دونك عندي هاد ليطاب هادي اون فوا كتاكتيفا ليطاب. دونك هاد البيت ميموار هذا ام 0.0 اون فوا ليطاب كتكون اكتيف حتى هو تيكون مسدود، اون فوا ليطاب تديزاكتيفا هاد الكونتاكت تيتحل. دونك هذا سيت ان بيت ميموار رولي لهاد ليطاب هادي. دونك بيان سور هنا عندي كام، عندي كام ان ديالي كونتاكتور ديالي، حيت كيف ما قلنا حنا عندنا لوبجيكتيف هذا النهار هو اننا نشوفوا لو كلينيوتمون. دونك خصني انا فاش الموتور يكون اون ايطا داري تكون عندي واحد لا لومب هنا، تكون عندي واحد لا لومب هنا كتكلينيوتي. دونك كنسجل هادشي لا كومبيلاسيون ديالي سي بون. شوف واش غادي يعطيني دي زيرور اي دي افيرتيسمون هنا. دونك اوكين ايرور اوكان افيرتيسمون. دونك سي بون. شنو غادي ندير؟ غادي نجي لاباج برينسيبال ديالي سي بون. غادي نجي لهاد السيماتيك 300 ندير دوبل كليك، نجي للماتيريال ندير دوبل كليك، غادي تعطيني هاد لا فينيتر ديال الكونفيغوراسيون ديال لا سي بي يو ديالي. كنجي السي بي يو هنايا وكندير عليها دوبل كليك، تعطيني هاد البروبريتي ديال السي بي يو، هاد البروبريتي ديال السي بي يو. تنجي لهنا لهاد سيكل ميمونتو دو كادونس، سيكل ميمونتو دو كادونس كنحلها، كنكوشي هاد الميمونتو دو كادونس. دونك هنا ناخذ في مثال واحد، ناخذ هنا واحد تنسد تنسجل سي بون. تنرجع لاباج ديالي، تنحل السي بي يو ديالي، تنمشي للبروغرام، تنحل او بي ان صافي. دونك فاش كنحل او بي ان كندير دو كونتاكت ونسيري مع اون بوبين. دونك الكونتاكت الاول شنو هو؟ هو هذا، هو هاد الام 0.0 اللي خديت ديال ليطاب انيسيال. دونك هاد الام 0 هاد لو بيت ميموار ام 0.0. دونك فاش كتكون ليطاب اكتيف حتى هو كيكون الي فيرمي، فاش كتكون ليطاب ديزاكتيف هذا كيتحل. دونك هذا اللي اتاشي لهاد ليطاب هذا. دونك هذا اتاشي لهاد ليطاب. الا بغينا نقولوا سيت ان مانتيان ديال هاد ليطاب هذا، الا بغينا نقولوا سيت ان مانتيان ديال هاد ليطاب هذا. دونك هو هذا، ناخذ هذا هو الام 0.0. دونك هو الام 0.0. هذا هو داك لو بيت ديال الميمونطو اللي كنت خديت. دونك داك البيت ديال الميمونطو اللي كنت خديت شنو كنا خدينا في داك البيت ديال الميمونطو باش نعاودو نرجعو نذكرو؟ خديناه عندنا الميمونطو دو كادونس هي الان. دونك حتى هنا غادي ناخد الان، غادي ناخد ام 1 وغادي ناخد بوان 5. هذاك الام 1 هو الاوكتي. هذاك الاوكتي كيف ما كتعرفوا كل اوكتي فيه 8 ديال لي بيت، غادي يبدا من ام 1.0 حتى الام 1.7. دونك هاد الاوكتي هاد ديال الميمونطو، هاد لو بيت ديال الميمونطو دونك هو اللي كيدير لنا، هو اللي داك لا فريكونس ديال الكلينيوتمون ديال لا لومب. دونك الا درنا ام 1.0 دونك الكلينيوتمون ما يبقاش يبان لنا، تبان لنا البوله بحال اللي راه شاعله وهي كتكلينيوتي. الا خدينا ام 1.7 غيبقى كلينيوتي ثقيل. دونك تقريبا لا موين هو الام 1.5. كناخذوا الام 1.5 باش يكون عندنا لو كلينيوتمون في باين في لي نورم باين كنشوفوا. دونك هذه هي لا لومب ديالنا اش 1، ندير لا لومب ديالنا اش 1. دونك غادي نجيو نكريو واحد نوفو ريزو سي بون. دونك غادي نجي نحل فيه نعاود من هنا سوبريمي فاسي. دونك غادي نجي هنايا ندير نكري ان نوفو ريزو
سي بون. غادي نجي نحل فيه اف بي ان ديالي وندير فيه دي بي ان. سي بون. دونك ندير دي بي ان ونونجستري مزيان. دونك من بعد ما نونجستري تنجي لا فenêtre برينسيبال ديالي كنشارجي فيها البروغرام، تنشارجيوه في الاوتومات فيرتويال ديالنا. دونك بعد ما كنشارجي تنعاود نرجع لهاد لا فenêtre هادي، تنحل السيميلاتور ديالي. سي بون. تندير لي لونيت، دونك تندير لوطومات اون مود رامبي. هانتوما كتشوفوا هنايا الميمونطو هاهما لي لومب لا فريكونس ديال الميمونطو. دونك هي 5 اللي اختارينا، دونك هذه هي 5 اللي اختارينا. دونك تقريبا عندها لو ميمونطو موين، لا فريكونس موين. دونك هانتوما كما كتشوفوا هي لا لومب عندي ديالي هنايا، هي كتشعل وتطفى. دونك تتشعل وكتطفى. دونك نرجع نشوفوها مزيان. فين غادي نشوفوها في الهضر. دونك هنا تندير لي لونيت ديالي دي فيزواليزاسيون فيزوالي بروجي. دونك هانتوما كتشوفوا ها هو لو كونتاكت ديال الميمونطو ام 1.5. دونك ها هو تيكلينيوتي هنايا، ها هو تيكلينيوتي بواحد لا فريكونس موين. دونك البوله كتطفى وكتشعل. دونك انا راه يمكن لي نبدل لا فريكونس، تنجي كنبدل لا فريكونس، نبدل ندير 3 ولا ندير 2. هانتوما شوفوا هادو كتلقاو بان السرعه راها تقريبا تتزاد، وهي 7 ثقيله بحال هكا كتطفى وكتشعل. دونك هذا هو التي بي ديالنا. نبركو على المارش. الا بركنا على المارش غتشوفوا بان هاد لا لومب هادي غادي تطفى. دونك ما بقاش كتكلينيوتي. نبركو على المارش. دونك حنا بركنا على المارش. دونك ها لا لومب ما بقاش كتكلينيوتي، ها هي الاش 1 طافيه، ولكن الكا ام 1 ها هي ميكسيتيا. دونك كا ام 1 ميكسيتيا. فاش غادي نبرك على لاري غادي يعاود يرجع لي ليطاب انيسيال، وغادي يعاود لي الكلينيوتمون ديال البوله اللي عندي اون ايطا داري. دونك ها هو فعلا. دونك ها هو كا ام 1 ديزيكسيتات، وهي لا لومب كتكلينيوتي. دونك هذا هو لو كلينيوتمون. دونك هذا هو لو كلينيوتمون كما كتشوفوا، هذا هو لو كلينيوتمون. دونك الى الفيديو القادم بحول الله الرحمن الرحيم.